شوفي المنتخب المغربي او اسود الاطلس كنتمنى لهم كل التوفيق لانهم هما كيمثلونا كيمثلوا المغرب كامل قائدا وشعبا ان شاء الله كنتمنى لهم التوفيق وكنت متفائله بالخير ما عرفتش علاش كنتمنى انهم يديروا مجهود بسط لانه مش حال هذا حنا مشتاقين للربح ومشتاقين انه داك لومبيونس اللي في الزنقه ملي كيربح المنتخب فان شاء الله ترجع هذه الفرحه وترسم على الوجه ديالنا كما فرحناهم وشجعناهم كنتمنى انهم يجازيونا ولو القليل. كنقول المنتخب الوطني ان شاء الله تربحوا ونكونوا كاملين فرحانين كما فرحتنا كبيره بانكم تاهلتوا فكنتمنوا انكم تعطيونا قد اللي عطيناكم ان شاء الله الله يوفقكم وكنقول لجميع المغاربه معا لهدف واحد.